اللي راهم يقلقوا فينا، نهضروا فيهم درك باش ما يدوش mauvaise image. صح، حنقلوا صوت الشعب. حنسقسيكم كاع اللي راكم هنايا، est-ce que هاد ال gouvernement il est légitime، oui ou non؟ الفوتوغراف. Est-ce que ال gouvernement هذا شرعي؟ Monsieur Karim Younes, dites-nous, est-ce que le gouvernement il est légitime؟ Je me lève, d'accord؟ Nous avons déjà dit que lors de la rencontre avec le président de l'État, que certains... معليش، صح صح صح. الاجواء الاجواء الاجواء. احنا عندنا مربع في قسنطينه. بارك الله فيك. 20 جمعه وحنا نمشيو. يا الجو يا صح اجواء. صح، معليش جاوبني. دخل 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 تدخل باش الكاميرا تخرج. بارك الله فيك، بارك الله فيك، بارك الله فيك، بارك الله فيك. لا لا الشعب وحده، الشعب وحده. احنا سيدي الرئيس، شوف المركزية هذه. العاصمة ماشي العاصمة، ما تخرجش، ماشي العاصمة برك، ماكش تشوف. معليش معليش، ما نمثل والو، قلت لك ما قلت لك ما نمثل والو. فيما يتعلق، donc قلنا باللي طلبنا بتدشين بعض الاجراءات وتهدئه الجو بما فيها يا الفوتوغراف. ابعاد الحكومة الحالية من المسؤولية. طلبنا. انا نحكي على الحكومة، نحكي على رئيس الدولة، هذا غير شرعي، جانا بقوانين غير شرعية، جاو يتحايلوا علينا. معليش نقول عندنا مقالب اساسية، كي تتحقق واش نديرو؟ نديرو حوار على les méthodes démocratiques، ناقشوهم باش نروحو une nouvelle Algérie.